النهارده إن شاء الله هنتكلم عن حاجة مهمة جدًا، جدًا للمهندسين المبتدئين اللي هيحتاجوها في بداية حياتهم، سواء لسه بيدوّروا على شغل أو في بداية شغلهم. فلو أنت مهندس جديد داخل في مجال الصناعة أو دخلت في أي مجال جديد، الحلقة دي تهمك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في قناتكم صيانة ماكينات. معكم مهندس سيد عون. لو إن شاء الله عجبتك الحلقة تضغط لايك واشتراك وتفعل زر الجرس. والفيديو اللي فات اتكلمنا على صيانة ماكينة النفخ وعلى المشاكل والأعطال اللي فيها. لو ما شفتش الفيديو أنصحك تشوفه معنا في القناة. ودلوقتي نبدأ مع بعض. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. اللهم انصر اخواتنا في غزة وانصرهم على أعدائهم وأعدائنا يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. في بداية حياتي طبعا زي أي مهندس كنت محتار أشتغل فين. طبعا في فرق رهيب بين الناحية النظرية والناحية العملية والشغل العملي. ففضلت ألخبط 3 سنين أشتغل في مجالات مختلفة لحد ما استقريت على مجال تعبئة المياه المعدنية أو تعبئة المياه الطبيعية وتعبئة العصاير والسوفت درينك وغيرها. زي ما حضراتكم عارفين وزي ما قلنا في الفيديو اللي فات على خطوط الإنتاج بتاع تعبئة المياه المعدنية وهكذا. فأنا بحاول أنصحك حاجات عشان أخطاء أنا نفسي وقعت فيها في البداية وأرشدك على الطريق. قبل ما نتكلم على الأخطاء اللي ممكن المهندسين يقعوا فيها، فيه نصيحة كده للشباب أو المهندسين اللي لسه متخرجين وبيدوروا على شغل. أنصحك إن أنت تشوف إيه هي الميزة اللي جواك أو إيه هي المجال اللي أنت حاسس إن أنت هتبدع فيه، بغض النظر عن المجال ده فيه عائد مادي أو هكذا ولا لأ. لأن أنت ممكن تدخل شركة كبيرة جدا ولا قدر الله ما تنجحش. كل واحد عندنا ليه ملكة وعارف نفسه وعارف قدراته، وهو أكتر واحد فاهم نفسه، فهو عارف إيه المجال بالظبط. يعني مثلا اللي كان في الرسم الهندسي في الجامعة وهكذا ممكن يدخل في مجال الديزاين. في ناس بتحب شغل الميكانيكا وشغل الفك والتركيب والحاجات ده، فممكن ده بيدخل في مجالات الصناعة زي صناعة السيارات. في ناس تانية بتحب مجالات مختلفة تانية، فكل واحد عارف بالظبط إمكانياته وقدراته، فروح للمجال ده واصبر عليه لحد ما تترقى فيه وتكبر فيه. لأن أنا متأكد طالما أنت عندك الملكة دي فانت هتوصل فيه بسرعة ان شاء الله، وتشتغل على نفسك من اول يوم لحد ما توصل فيه لمكانة عالية جدا. انا بدأت مهندس كهرباء. طبعا كنت داخل المجال يعني مختلف طبعا المجال العملي عن المجال النظري. لسه بشوف الكونتاكتور لاول مره، بشوف الريلي لاول مره. البي ال سي بس الحاجه الوحيده اللي كان عندي فكره عنها كناحيه عمليه. بدأت أتصدم بالواقع وأشوف وأعرف يعني إيه صيانة وإزاي. يعني أنا كنت بسأل نفسي هو الصيانة ده هو أنا هقعد أحل ألغاز يعني مثلا. لقيت إن الموضوع أصلا له علم وأسس، وإزاي توصل للعطل أو للمشكلة، وإزاي تعمل صيانة بحيث إن أنت ما تقعش في أي مشكلة وأي أعطال، وتقلل الأعطال على قد ما تقدر وهكذا. فأنا بنصح كل واحد يشوف هو مبدع في إيه ويروح له. فالمهم ايه هم الاخطاء الاربعة الشهيرة اللي في ناس كتير من المهندسين بيقعوا فيها؟ نشوف مع بعض. اول مشكلة معانا وممكن المهندس المبتدئ يقع فيها هي عدم التخطيط. يعني انت كمهندس اهم مميزاتك هي التخطيط. فلو الميزة دي وقعت منك هيبقى وقع منك جزء كبير جدا او ميزة كبيرة جدا، ودي بتأثر عليك تأثير كبير جدا، مش هتخليك مهندس مميز في حياتك. فلازم تخطط لكل شيء. يعني زي النقطة اللي لسه متكلمين فيها في بداية بعد تخرجك وانت بتدور على شغل، خطط ازاي تشوف المجال المناسب ليك. طيب اشتغلت وربنا كرمك بوظيفة مرموقة وكويسة في مجال يعني يكون قريب او حاجة انت حاببها تطور لك الكارير بتاعك. هتبدأ ان شاء الله تدخل فيها وبعدين تشوف ازاي ترسم مخطط ليك كل سنة هتوصل في ايه فين
بعد سنتين هتوصل فين، بعد 3 سنين، بعد 5 سنين، وهكذا. فلازم تخطط لكل شيء في حياتك، وايه هو السلم الوظيفي اللي انت هتترقى فيه، او انت تحط لنفسك بوزيشن معين كده. يعني بعد سنتين ان شاء الله هوصل للبوزيشن ده، بعد 3 سنين هوصل للمكان ده. لو انا دخلت او كنت غير موفق مثلا، وحسيت ان المجال بعيد عليا، لازم اسيبه لمجال تاني من اللي انا بحبه واللي انا حاسس ان انا هطور فيه، هضيف للمكان والمكان هيضيف لي. فده تخطيط، ده برضو نوع من انواع التخطيط. الخطأ التاني معانا هو عدم مراجعة الاعمال. يعني ان انت تاخد قرارات متسرعة، او قرارات او اعمال، او تبدا في مشروعات وانت مش دارسها، مش مراجعها كويس. فلازم قبل ما تاخد اي قرار او تنفذ اي مشروع تكون دارسه، مراجعه، عامل نسبة نجاح فيه، نسبة فشل فيه. هل نسبة النجاح دي مرضية ليا؟ طيب لو في نسبة فشل، يكون عندي بلان بي، ان انا لو فشل لا قدر الله ايه هي البلان بي، بحيث لازم اكون مستعد، مجهز نفسي لكل الاحتمالات واسوأ السيناريوهات، يعني زي ما بيقولوا. فده ان انا لازم اراجع كل حاجة قبل ما ادخل فيها. يعني مثلا انا دلوقتي راجل بركب مكنة جديدة عندي، وانا المسؤول عن توصيلها وعن تركيبها وعن كل شيء. فقبل لو لا قدر الله فيها مشكله، رفعت عليها باور، ممكن تؤدي الكارثه. لو انا مش مراجع توصيلاتي، مش مأكد على كل حاجه فيها، سواء توصيلات كهرباء، سيفتي، حاجات زي كده، فممكن تؤدي الكارثه. فلازم اراجع على كل حاجه، ولازم اراجع على كل قرار كمان انا باخده واتاكد منه. الخطأ الثالث هو خطأ مهم جدا جدا، ومعظم الناس بتقع فيه، ومعظم سواء حتى لو جديد او قديم او هكذا، لازم انت تتغلب عليه، وهو التسرع في القرارات. تقريبا فيه تشابه شوية بين عدم التخطيط، ولكن ده له حاجة تانية هنتكلم فيها. ان انت ما تاخدش اي قرار متسرع، لازم تدرس وتحلل كويس جدا قبل ما تاخد اي قرار. حتى لو في انفعال، حاول تبعد عن الانفعال ده على قد ما تقدر، لان قرار مع انفعال لازم يكون قرار خاطئ 100%. اي قرار انت هتاخده لازم تكون هادي ومرتاح. فلو بتاخد قرارات متسرعة، فحاول على قد ما تقدر ان انت تحد من الموضوع ده جواك، وتقلل ان انت تاخد اي قرار متسرع، لان ده في الاخر هيضرك انت، مش هيضر حد تاني. وممكن لا قدر الله لو في قرارات مصيرية بيعمل لك مصيبة في حياتك. فالنقطة دي مهمة جدا، ان انت ما تاخدش قرارات متسرعة في حياتك ابدا. الخطأ الرابع، وده خطأ مهم برضو جدا، ان هو عدم التواصل مع مجموعة العمل. الموضوع ده مهم جدا لو انت عاوز تطور من نفسك، لازم تحسن علاقاتك بفريق العمل اللي انت شغال معاه، والناس الخارجية اللي ليك بيهم علاقة عمل وهكذا. لازم تحسن علاقتك معاهم وتكون على تواصل مستمر معاهم. الموضوع ده بيطور فيك. ممكن واحد يقول لك على معلومة تفيدك جدا، واحد يقول لك على نصيحة انت شايفها ان انت خطأ معين انت بتقع فيه، فيقول لك على نصيحة. التواصل الفكري والتواصل العملي مع فريق العمل، سواء فايزر او تكنيشن او حاجة زي كده، ده بيخليك، بيضيف لك وبيصحح قراراتك في بعض الأحيان. ان انت لما بتتكلم مع ناس، وخصوصا في مجال عملك، الكلام ده لازم يكون مثمر، بيضيف لك معلومات كويسة جدا. حتى لو انت شغال في مجال السيلز، لازم تتواصل مع العملاء بتوعك وتاخد فيدباك على شغلك. ده بيحسن في أدائك كويس جدا. فموضوع التواصل ده مهم جدا جدا جدا، لازم تاخد بالك منه في الشغل. نراجع مع بعض كده 4 أخطاء اللي المهندسين بيقعوا فيها. أول حاجة هو عدم التخطيط. تاني حاجة هو عدم مراجعة الأعمال قبل تنفيذها. تالت حاجة هي التسرع في اتخاذ القرارات. رابع حاجة هو عدم التواصل مع فريق العمل. خلي بالك من ال4 حاجات دول علشان تطور في شغلك وتوصل لمكانة كويسة وتكون مستقر. حاول تبعد عن الأخطاء اللي بتأثر بالسلب على معدل تطورك في العمل ومعدل تحسين كاريرك. الموضوع ده مهم جدا. وكمان انصحك لما تكون عندك معلومة ما تبخلش بيها على اي حد، عشان ربنا بيعوض. كل ما تدي معلومة لحد، ربنا بيعوضك بمعلومة بدلها بتفيدك اكتر. اشاركها مع الناس عشان ربنا يعوضني ويجازيني خير. والله ولقيت الموضوع ده في حياتي كتير، ولقيت الرد الفعل ده كتير. يعني الموضوع ده مهم جدا، حبيت اقول عليه. وربنا يوفقكم جميعا في حياتكم ان شاء الله، توصل لدرجات عالية جدا اللي انت تتمناه. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل شير
وسبسكرايب ولايك، وحاول لو في اي حاجة انت شايفها ملاحظة تديني عليها فيدباك، او حابب تسألني في اي سؤال، انا موجود، ونتقابل في حلقة جاية ان شاء الله.